مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. الله الله هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. الله الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الله الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير